جاء شاب إلى السيد عبد الأعلى السبزوري قدس الله سره وقال: سيدي، قل لي كيف أعرف أنني مكتوب من السعداء أو من الأشقياء؟ هي الصلاة على محمد والمحمد، فانظر لنفسك إن كنت تواظب في الصلاة على النبي وله الطاهرين، فاعلم انفرد العارف بالله قائلا: يا ولدي، العلامة الفاصلة بين السعادة والشقك من سعداء الدارين، وإذا كانت الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم غير موجودة في حياتك، فاحذر كل الحذر أن تكون شقيا وأنت لا تدري. فقال المريد: وما الدليل على ذلك من القرآن سيدي؟ الله عليه وآله وسلم. فقال الشاب: وما معنى المواظبه عندكم سيدي؟ فقال الفقال العارف: الدليل واضح فقول الحق: إن الله وملائكته يصلون على النبي، فالأشقياء محال أن يشتركوا مع الله فاء شيء، بينما السعداء يشتركون مع الله والملائكة فباب السعادة الأكبر. صلى عارف: أن تجعل لك وردا ثابتا كل ليلة في الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولكن اعلم أن هناك السعيد والأسعد، فالسعيد هو المواظب بشكل يومي في الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله، والأسعد هو الذي صارت الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله طعامه وشرابه وفكره وهمه والهواء الذي يتنفسه. ثم ذرفت عيون المريد بالدموع وبكى من كلام العارف. فقال العارف: نزول دموعك تلكها بدايات السعادة عنك، ولولا أنك سعيد ما تركتك نفسك وجئت لتسألني. افلح من صلى على محمد وآل محمد.